השכבה בבריאים, הוא פשוט תומעו לתנות. את המדישן לאוריים דיילת, חלות בעד, תתת לשעת עם המדישן הבא. עד הגדו אותם מוזרקו, הגדו זהיר, תאו להם יוכל את העם שלי, עד תתת לשעת כרדה, הגדו אותם הגדמים, הוא פשוט תומעו. עכשיו מלבות של המועד, בעבוד לבעת. איך החגה, כאן החגה סמאל סורפוטית, הקיוט הסכימים. זה בעצם החגה اسمع انت لازم تعرف ايه انا لو كان باشا طوبه هتبين هتفتح بقك هتفتح بقك على فكره البطن كله كله موظف محتاج فين تكشف لو فهمت هتلاقي الموضوع ده تعال لو خدت السنه عقده بالنسبه للعيال الطلبه يقول لك البطن ده بلوه ده بلوه ليه ده مش شايفين تعال لو فهمت هتلاقي الموضوع بقى سهل ايه عندي حاجه انا قلت لكم ايه الكوز اوف اكيد اسكيميا ثلاث اسباب امبوليك ثرومبوتيك و ارتيريال احنا خدنا الامبوليك ثرومبوتيك اللي هي ايه جاتك انت عندك فيزيك اهو حصل اسوسكليروزس تمام الاسوسكليروز اتعمل ثرومبه الثرومبه دي بتكبر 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 لحد ما قفلت ده اكيوت اه انت عارف الثرومبوتيك صوت يا جماعه الثرومبوتيك اكيد الكيميا دي عباره عن ايه؟ اكيوت اوتوموس كورس. طب هنا اخبار الكلاسترز ايه؟ الكلاسترز هنا ده هتلاقي فرصه ان الكلاسترز تفتح كمان مش كده ولا لا؟ الله يعني المونيفستيشن اوف اكيوت الكيميا اخبارها ايه؟ المونيفستيشن قليله جدا اقل من الامبوليك اكيد الكيميا يعني البين هتلاقي اقل في الاستيبيليتي كل حاجه اقل في الاستيبيليتي مش كده ولا لا؟ طب هنا العيان ده لما تيجي تعالجه هتسبك انت خلاص الصوم بس ايا كان تعمل امبوليت او صوم بس مش هتفرق العيان ده هيرجع كومبليت نورمال هيرجع لكونيك اسكيميا اللي كان ايه؟ اللي كان عليه مش كده ولا لا؟ يعني ده كان كونيك وقفل خلاص انت هترجعه لايه؟ للكونيك انت عارف السؤال ده عمره ما هيجي في الامتحان ليه؟ لانك لو جيت الامتحان انت لازم تجاوب الاكيد والكونيك مع بعض ليه؟ ابسط شيء لما تيجي تقول لي مثلا كلينيكال بيكشر تقوم قايل لي ايه؟ هيستوري اوف كونيك اسكيميا اللي بعد كده حصل عليها ايه؟ اكيد سكن هتيجي على التريتمنت هتقع ايه؟ التريتمنت اوف اكيد سكن بعد كده لازم تعالج السبب اللي هي الايه؟ الكونيك سكن يعني سيادتك الموضوع ده عمره ما يجي لك في الامتحان نيفر شوف انا قلت ايه؟ نيفر يجي لك في الامتحان ولكن هو اخر يوم هيجيب لك واللي جابها قبل كده قال لك ايه؟ ديسكاس سرومبو امبوليك اكيد سكن قال ايه؟ سرومبو امبوليك هتعمل زي ما عندك كده بالظبط تشرح الامبوليك وتيجي في الاخر تكتب الجدول العبيطي الفرق ما بين ايه؟ امبوليك وسرومبوليك اعتقد الجدول سهل انك لما عرفت ده يعني لو جيت قلت لي سبايك الامبوليك كان اصغر سبايك وجيت قلت لي لا اصغر اسس سكليروزي الثاني اكيوت لا ده جراديال شويه اكيد مطلوب الكل ده في المونيفستيشن اقل ده في كولاتر ده في التريتمنت العام هيرجع لايه؟ مش كده؟ يعني الجدول اللي عندك اعتقد سهل انك ايه تقول دلوقتي مفيش منه مشكله ده ايه السرومبوتيك اكيوت بقي ارتيريال انجل كفايه مش عارف كده كان نحس تعالى بقى على الكلمه بتاعت الاكل